كنت حد قوي جدا. لا، اوعى تعمل كده. اوعى تسمح يوم ليأسك ولا نفسك تبقى يوم متنكدة. الحياة حلوة وبسيطة، والظروف كلمة عبيطة شمعات بنروح ناخدها. عملت في الحياة اللي عليا واللي مش عليا. يا عم عيشها مع اللي يستاهل وبس. وإن في يوم العيشة باظت سيبها بهدوء، مش هتفضل يوم تصالح ولا حتى كمان تدادي. امشي عادي بدون نفس. ما كانش ليا نصيب ولا حاجة في الدنيا. روح لركن بعيد وهادي. عيش حياتك، عيش حياتك ليك وبس. عادي ابقى أناني عادي، بس اوعى تروح لسكة يتقطع فيها النفس. بس أنا وصلت لمرحلة إن أنا مش عايزة حاجة خالص. الحياة مش ملك حد، والحياة لو فيها شد سيب صحابك، سيب حبايبك، سيب جيران يوم جم أذوك، وامشي وابعد ولا هد. لا شغل ولا فلوس تعب ولا جواز ولا سفر، كل حاجة أنا كنت عايزاها ما خدتهاش. الروح دي أمانة مش ملك. الروح اللي جواك دي مش بتاعتك لوحدك، دي وديعة ربنا استأمنك عليها. عارف يعني ايه أمانة؟ يعني حاجة غالية قوي متسابة عندك لفترة ولازم ترجع لصاحبها سليمة. الحياة مش مستاهلة. الدنيا كلها ساعة، والزعل فيها مهما طال فهو مؤقت. مفيش وجع بيفضل صدقني طول العمر، ومفيش ليل ملوش فجر. بلاش تنهي الحياة بدري. ليه تقفل الكتاب وانت لسه في نص الفصل؟ يمكن الصفحة اللي جاية يا أخي فيها الفرج اللي بتتمناه. أنا عايز أقول لك كلمتين للقلوب اللي شايلة قهر ووجع، اللي حاسس إن الدنيا جاية عليه قوي وبزيادة، وإن القهر واكل روح. اسمعني، وجعك متشاف. ربنا مش ناسي كسرة قلبك ولا ناس اللي ظلموك وقهروا قلبك. عايز أقول لك حقك عند اللي ما بيغفلش ولا بينام، وهتاخده تالت ومتلت. انت بطل، انت لسه واقف على رجلك وبتحاول. ده في حد ذاته اصلا يتحسب لك. اتحملت حاجات رجالة بشبهات قالت لي انت هيرو، احنا ما نقدرش نستحمل. هتعدي والله العظيم هتعدي، وربنا هيجبر خاطرك جبر يخليك تنسى كل اللي فات. خليك فاكر اللي انا بقوله لك ده. عمري شبابي كله اتسرق في الشقة، تربية العيال والمعفن. والله العظيم الدنيا سلف ودين. حتى الوجع اللي بتمر بيه دلوقتي ربنا هيعوضك عنه فرحة تخليك تسجد وشك للأرض من كتر الانبهار. وبشر الصابرين دي ما تتقالش لمجرد الكلام، وعد من ملك الملوك، رسالة لكل واحد حاسس ان نفسه تقيل. لو حاسس ان الحزن تقيل على قلبك لدرجة انك مش قادر تتنفس، افتكر الكلمتين دول. انت مش لوحدك، حتى في عز وحدتك ربنا اقرب ليك من حبل الوريد. حاسس بدقة قلبك اللي بتتوجع، وسامع صمتك اللي ملوش صوت. قيمتك مش في ظروفك، لا في الفلوس ولا في الناس اللي خذلتك، ولا الظلم اللي شفته بيقلل من قيمتك عند ربنا. انت غالي وغالي قوي كمان. بكرة والله العظيم احلى. مش كلام اغاني، دي سنة الحياة. مفيش حال بيفضل على حاله، والضيقة اخرها فرج، والدموع اخرها ابتسامة صافية من القلب. اللي ظلمك وقهرك الدنيا دوارة وهيشرب من نفس الكاس. انت بس خليك ماسك في حبل الله وقول يا رب، هتلاقي الدنيا كلها بتفتح ابوابها ليك من حيث لا تحتسب. انا عندي انهيار عصبي واكتئاب نفسي حلو. عايز اقول لك نصيحة اخيرة، روحك دي امانة زي ما اتفقنا، وصونها هو اكبر انتصار ليك. وكل حد حاول يكسرك اوعى تديله فرصة يشوفك مهزوم. خليك قوي بربك وبس. انا كنت حد قوي جدا، اتحط قدامي الغلط وناس كتير تعرف ده، وربنا هيجبر خاطرك جبر يخليك تنسى كل اللي فات. خليك فاكر مفيش حد في الدنيا دي يستاهل انك تضيع ابديتك عشانه، ولا في مشكلة كبيرة كفيلة انها تخليك تنهي حياتك، انها تخليك تتخلى عن روحك الغالية. استهدى بالله وخد نفس طويل، والله العظيم لسه في امل. انا من يوم ما جيت الدنيا دي حاسة ان انا داخلة في خناقة طول عمر. بص يا سيدي، القهر ده عامل زي السحابة السوداء اللي بتغطي الشمس، بتخليك تحس ان الدنيا ضلمت للأبد. بس الحقيقة ان الشمس لسه موجودة ورا السحابة دي،
ومستنيه تطلع. هون على نفسك بالله عليك، انت بشر ومن حقك تتعب ومن حقك تعيط ومن حقك تزعل وتتوجع، بس مش من حقك تنهي نفسك. الروح دي لما بتزهق بتبقى محتاجه طبطبه، مش محتاجه نقطه ومن اول السطر ونخلصها من الدنيا خالص. الدنيا والله العظيم سلف ودين. كل واحد أذاني جه قال لي عيشي، واحد قال لي أنا ظهره وما سند وما بتهوش، فحسبي الله ونعم الوكيل. حتى الوجع اللي بتمر بيه دلوقتي ربنا هيعوضك عنه فرحة، هيخليك تسجد لله وتقول يا رب، هو أنا إزاي كنت أصلا يعني عايش في المشكلة دي كده ومكمل في الحياة؟ إزاي يا رب استحملت؟ وتقول يا رب الحمد لله، انت شلتني من مكان كنت ممكن انهي حياتي فيه، خلتني بقيت انسان مبسوط وانسان سعيد، ولقيت حد بقى بيطبطب عليا